بقول لك يا صاحبي، تعالى بس ما تخافش. انا معايا ترندين لو عرفتهم تكسب معاه 1000 جنيه. ترندات ايه؟ استنى، هي في حاجه ولا؟ في بس تعالى بس كده اقول لك، تعالى هنا ثانية واحدة بس. تمام. ضاع منك 1000 جنيه ليه؟ ترندين لو عرفتهم تكسب معاه 1000 جنيه. ترندات ايه و1000 جنيه؟ بص يا عم، معايا اول ترند بيقول تاكل ايه؟ اكل ايه؟ تاكل ايه؟ اكل ايه؟ ترند يا عم. ايه يعني اكل ايه؟ ما لو قلته هتخسره. تاكل ايه؟ حواوشي. خسرت انت الترند ده. حواوشي جعان يا عم. ده هو ده الترند الاولاني. في ترند تاني بقى، ده اخر فرصة ليك لو ما عرفت. متاكد اصلا من اللي انت بتقوله؟ يعني ايه ترند و1000 جنيه؟ والله الترندات بس مش مجمع يا عم، ده البلد كلها بقت بتاكل حواوشي دلوقتي. من انت ما انتش ما انتش عايش ولا ايه؟ لا لا بصراحه ما سمعتش الترند ده قبل كده. بص، تاني ترند لو ما عرفتوش خلاص هتخسر. تمام.